السلام عليكم، جيت راكم بيان معكم يوسي سهام شاهيناز. جيت اليوم باش نوريكم لا فاليز دو ماترنيتي تاعي اللي غادي نديها معايا ان شاء الله لا كلينيك. الوغ جيسبر ما نكون نسيت والو، و جيسبر ميم زعما ناس لي فام ميتو لي غادي يولدوا كاع يدو اون ايدي عليا كيما انا تاني تبعت سور يوتيوب وشافت سي بور سا انا ديت اون ايدي و غادي نوريكم. وغادي نبداو بروحي انا ابخي ايزم، ولا نبداو بايزم؟ لا نبداو بروحي خير. فوالا ديت هاد الكعبه هيا لا ثقيله. غادي نوريكم شديت كوزميتيك ومن بعد كي نوريكم شديت لبسه. ديت معايا هادي غادي نوريكم شنو فيها هاد لا كريم تاعي بزاف شابه اكلير 600. هاي لا هادي نديرها مور كي ندير مكياجات ونديرها. ديت معايا ستيك، ديت معايا دونتيفريس وبروسادون، مرايا باش نشوف روحي زعما. ديت معايا برونزر، بالك جو سي با نعيجو يطلعوا ليا ولا ما يلقونيش صفرا كي نولد ونكمل. ديت معايا بلاش هيالا، ديت معايا غسيل، وديت معايا هاد لا كريم هيالا كريم صوالح. هادي بزاف شابه، توجور نديرها مليحه لوجهيتو ما نصبرش بلا بها. ديت معايا هذا تاع شوارب تاع جيحه باسكو شواربين يشفولي بزاف. ديزولي على الفيرني باسكو درت سيمي بيرمانون ومن بعد انا نجرهم سنيه سي بوغ صراحه. ديت معايا شوشويات بزاف باسكو يتودروا. وديت معايا جل هذا مطهر اليدين جل اون كا و جو سي با فو تاني ندو لي بافيت. وندي معايا هاد صوالح الكورونا كاينه مباش تروح باش ما نضليش راحه وجايه نغسل في يديا سي بوغ سا ديت معايا جل صراحه. هادو كاع هنا هادو كاع راني دايرتهم في هذيك بوشيت. وديت معايا هادو لي ديسك تاع الرضاعه باش الحليب ما يطاشيش الصوالح وكاع. اديت معايا بوس ليسور لانجات اون كاو نسحقها جو سي با. وديت معايا جل انتيم، هادو كوزميتيك هادو نسحقهم بسو غادي نسحقهم. غادي نحلو لا فاليز هادي تاعي فيها قشي فيها شا غادي نلبس برومي جور وكاع. بون هادي غادي نخليها لكم التاليه. ميم هادي لا هادي نسحقها دروك نوريها لكم. ديت معايا اون كان باش قالك كي ولاداتو نديرو اون كان باش كرشنا هكا ما تقعدش باش تدخل. ديت معايا بون هادي اللي غادي نلبسها كي نولد ونكمل. جو بريفير لو روج. هايلا اون غوب طويله فيها دي بوطون هنايا تاع رضاعه وفيها هذا تاعها يجي من الفوق. انا بغيت اون غوب سي ميو خامم بيجاما ديتها بالروج وفيها هذا. وغادي ندير معاها بونتي من تحت باسكو ما ليقش لبسها وحدها البرد. بونتي من تحت
ايه هاد البيجاما هادي تاع كي نولدو نكمل نلبسها، وهادي تاع غدوه من داك ولا صباح جايه ديتها في الكري. هايله تقولوا لي تاع صيف ومنا ما نقعد بها بزاف. فيها هذا لاخر تاعها وفيها طنطانه. فوالا ديت معايا غير زوج تاع لي بيجاما. ديت معايا لي هادو لي سوتيان، هادو لي فيهم يتحلوا منا تاع رضاعه. فوالا ما تش تفهموا كي تلبس يبان. ديت معايا دو ان دو. ديت معايا لي سليب بزاف، ديت معايا 3 هاي لا تروزيام. ديت معايا صح هذا تاع لاسورتي، هادو تاع لاسورتي كي نجي خارجه غدوه من داك. ديت معايا بوستي كولون طويل، وهذه اللبسه اللي غادي نخرج بها، غادي نلبس كوشي نوار. هيلا تاع الشتا ايتو، وغادي ندير معاها اون فيست وغوداس وبوني. ديزولي البوني ما درتهش هنايا، راه مليا محطوط. الوغ ديزولي. ديت معايا تاني السافيات باسكو بالك غادي نستحقها. هايلا شاهيناز. وديت معايا فوتوف تاع في الكريس. وديت معايا تانيك هاد لي بوند، ديت بزاف، ديت 1 2 3 4 5 نورمالمون نسحقهم سي اوبليجي. بغيت ندي معايا لي كوش مي في لا كلينيك قالوا لي ما تجيبيش معاك لي كوش باسكو حنا عندنا ديجا لي كوش، سي بوغ سا ما ديتهمش. الوغ هادو هما صوالحي انايا كملت معاهم. دوك غادي نروحو لصوالح تاع ايزام. الوغ ايزام سي اوبليجي نديلو هذا باش يخرج بيه. اوبا وديت له ثانيك افون ولا قاع نوريكم نو افون غادي نوريكم هذه اللي غادي تدخل معايا. هذه هي لا ايزام، هذه غادي تدخل معايا داخل في البلوك وين غادي نولد. سي بوغ سا درتهم كاع وحدهم، ما درتهمش في لا فاليز تاع ايزام ولا في لا فاليز تاعي. هادو زوج غادي يدخلوا لا شومبر ولا يقعدوا في الطوموبيل. هادو صوالح اللي غادي يدخلوا معانا داخل في البلوك، غادي نسحقوا الكارني دو فاكسان اوبليغاتوار، ليفري دو فامي، لا كارت ناسيونال. هادو لازم يكونوا معانا. سورتي تاع للبيبي الايزام باسكو سقسيت في الكلينيك وقالوا لي غادي ندوشو له، مي قالوا لي ما تجيبيش لي برودوي تاعك باسكو حنا ديجا عندنا دي برودوي باش ندوشو له. سي بوغ سا ديت له هاد السورتي تاع، ديت له هادو قمايط كيما يقولوا لهم باش يسحقوهم باكي يزيد يديروه فيه بهذاك دو ميتو باش من بعد نقيسهم. ديت لي سليب جوتابل ليا انا، هادو داخل داخل في البلوك. ديت لي كوش ليا بصح قالوا لي عندنا سي بوغ سا غادي نقلعهم ما غاديش نديهم معايا. زدت ديت معايا لي ديسك باش يدخلوا معايا داخل، زديت معايا لي بوند باش يدخلوا معايا داخل. ديت
لي كور تاع مستلا يسحقوه. ديت كون باش يدوشو له. ديت هاد السيرفيته صغيره بالك نسحقها ولا يسحقوها هما جو سي با. وهادو درتهم في رحبه تكنوريلكم شي كاين هنا. هادي كريم شانج، هاي لا مستلا مليحه بزاف باسكو كاع نصحوني بمستلا، بس بوغ سا شديت له هاد لا غام. ديت له هادو تاع السراو، هادي وهادي نورمالمون هما عندهم هذاك اللي يديروه تحت. ديت له لي كوش هادو اللي يدخلوا معاه داخل في هادو، هادي اللي تدخل معاه داخل في البلوك لبسوها له كيزيد. ديت معايا هاد لي ديسك شبا يسحقوهم يمسحوا لهم بيه ولا باسكو ديت ثاني لو جيل نيتوايون تاع مستلا بور سا يسحقوا لي ديسك. وديت له هاد لا توني صغيره غادي ندير لكم شي فيها. ديت له هذا هوالا جاي فيه كي الخيط منا قاعد شو ماشي يبان بيان. هذا يجي على برا، من الداخل جاي نورمال. هذا باش يلبسوه لها على الجلد، ومعاه فوالا كشكوش صغير في البلون، بوني في البلون. قاعد ديت له لي غونيت، تحسبوا بديت له شي غونيت، عمل لي غونيت كريب بالبلون. وديت له لو غونيير هوالا فيه دي زيتوال تانيك في البلون. هادو يلبسهم كيزيد. وراح نوريكم هادو كاع غادي يدخلوا معايا للبلوك. ودروك غادي نوريكم الصوالح اللي راني دارتهم هنايا. دايت له اللانجات مستلا بالك نتحقاو ما قلتش بالك عندي كلشي بالك. تخص دو تواليت تاع ايزام واش راني دايرت لها فيه الداخل. دايت له بيبرون تاع لي تيزان، دايت له بيبرون تاع الحليب، درت له لا مارك افنس هاله قالوا لي مليحه نصحوني بها بزاف. الو غادي تقولي على كي دايه بيبرون، ما كنتش دايه بيبرون، كنت باغيه نعطيه نرضعه رضاعه طبيعيه، بصح في لاكلينيك قالوا لي اون كاو جيبي بيبرون، اون كاو ما يجيكش الحليب، اون كاو حنايا نديروا له بيبرون والحليب من عندهم هما. لا سيسات ديت له هادي تاع قماطه يقمطوه بيها. ديت له هذا باش يوزنوا له الحمه بغص. ولي ديسك توجور دايره معايا لي ديسك. ما هادو كاع درتهم في هاد لافيس. هادو قاعو مشي دوك نوريهم لكم من بعد. ديت له معايا لي كوش، ديت له بزاف، ديت له 5 ولا قلت اونكاو نسحقهم 6 كوم بيبي. نصحوني بها بزاف. غادي نبدا له بكوم بيبي ومن بعد نبدل له ندير له مورفيكس. نوريكم لا تاني اللي غادي يخرج بها ايزام. الوغ فيها هذا توجور
اللي فيه هذا الخيط على برا. هذا شباب شوفوا في الجون فيه سبع إيزام، بوني في الغري مع ليغونيت في الغري. هادو اللي غادي يخرج بهم. الوغ باش يخرج درت له لو تام موطارد بالغري، بور سا غادي يلبس هذا الموطارد. ومم ديت له هادي باش نمسح له بها، ولكن كي نقرعه نديرو هنا باش يطهيا. ومم ديت له هادي باش نمسح له بها. ديت له هادي باش يخرج فيها، هيالا يدخل هنايا. الوغ بلو بوني غري وكاع غادي تجي بزاف شابه. يدخل هنايا يتثبت كيما هكا. وديت له كوفرتور في الموطارد. هاي فوالا، بعد ما نديره في اللوندو تاعه وكاع ندير مع هادي. جيسبر ما نكون ناسيه والو. هادو هما صوالح كاع اللي غادي نديهم معايا ان شاء الله. جيسبر ما نكون ناسيه والو. راني بزاف خايفه. درت لكم هاد لا فيديو في 36 سيمين، تسمى ما باقيليش بزاف، بقالي 2 سيمين ولا 3 سيمين ولا. نتمنى هاد اللحظه لكاع كاع لي فام، و جيسبر ما نكون نسيت والو. نعاودها. انا ديت اون ايدي على الناس اللي دايرين دي فيديو في اليوتيوب وكاع، ما سقسيت دارنا ايتو. الوغ عطاوني اون ايدي باش ندير معايا هاد الصوالح. الوغ نتمنى لي وقفه سهله، وان شاء الله من نولد ونكمل وتسلك على خير ان شاء الله. راح ندير لكم فيديو اخر في لا كلينيك. ما غاديش نقول لكم لو نون تاع الكلينيك دروك حتى نولد نكمل نخبركم شويه على لو نون تاع لا كلينيك. الوغ بلا ما ننسى، لازم تدو معاكم ليكوغرافي تاعكم ولي زاناليز وكاع، هادو كاع لازم تدوهم. انا نسيت ما قلت لكمش عليهم حتى الدكتور كرسون. الوغ نتمنى لي ساعه سهله، ونتمنى هاد اللحظه تعيشها اي ام واي مراه في هذه الدنيا، احساس جد رائع. باي باي.